عرفت شنو اللي وراها؟ اخي هذا مو سبب، احنا متورطين هسه مال كبرياء وسوالف تعبانة. ما راح تقتنع. انت ليش قافل؟ هي تريدني اتورط حتى تخلص مني، وانت تكره كره العمى، لذلك ما راح تقتنع. بالعكس راح تحرضه يقفل. هو ممكن نتفاهم وياه، بس عن طريقها انسى الموضوع. ابو ماهر ارجع احكي وياه مرة ثانية. استاذنا انا موقفي واضح، طبعا انت زميل عزيز واستاذ، بس انت ما ترضاها علي. انا اعوفه، هذا اعتدى علي بطريقة ولد الشوارع، شلون اعوفه؟ اخي مهيمن ارعن غبي، ما يعرف يتصرف، يغار. راح تضطرني احكي لك بكل وضوح. الرجال بعده يحبها للمرة ويغار، يغار عليها، وشافك تمشي وياها صعدت عنده.